من المفاهيم الخاطئة والشائعة عند بعض الناس انهم لو حذفوا اي ملف معين من اي هارد ديسك او من اي فلاش ميموري فالملفات دي اتحذفت تماما. في الواقع الكلام ده غير صحيح. كتير مننا ما يعرفوش ممكن يتم استرداد البيانات بشكل عادي جدا، وده ببساطة لانها ما اتحذفتش ولا حاجة. كل الموضوع ان هي اختفت مؤقتا وتقدر ترجعها لو حبيت. ثقافة حذف البيانات ثقافة معقدة شوية. ممكن نمسح فيديوهات او مقاطع صوتية او صور من فولدر معين ونبقى مطمنين ان هي اتمسحت خلاص، ولكن الداتا دي بتفضل موجودة ويمكن استرجاعها مرة تانية. اهلا بيكم، انا عماد من قناة معلومات هتفيدك، والنهاردة هنتكلم عن الملفات المحذوفة بتروح فين. ولو انت جديد معانا في القناة لايك واشتراك عشان يوصلك كل جديدنا اول باول. في البداية كده عشان يكون الكلام محدد ونقدر نفهم الصورة بشكل أوضح، خلينا نفرق بين أنواع عمليات الحذف اللي نقدر نعملها على أي كمبيوتر خاص بينا. في عملية اسمها الحذف البسيط، وعملية تاني اسمها الحذف الشبه النهائي، وعملية تالتة اسمها الحذف النهائي. الحذف البسيط مش حذف بمعنى الحرفي للكلمة. الموضوع كله عبارة عن نقل الملفات اللي موجودة في الهارد لمكان تاني وهو سلة المهملات، وده بيحصل لما تمسك ملف أو فولدر معين وتضغط في الكيبورد على ديليت. فورا الفولدر هيتمسح من قدامك، لكن زي ما قلنا هو بس بيروح لسلة المهملات، وسلة المهملات هو مكان عادي جدا موجود على الهارد نفسه، وبناء عليه بنقدر نرجع اي ملف محذوف بالطريقه العاديه. كل اللي علينا هنضغط كليك يمين ونضغط على زرار ريستور، وده كده النوع الاول من الحذف وهو اصلا مش حذف. اما بقى النوع الثاني وهو الحذف الشبه النهائي فالوضع فيه مختلف شويه. الحذف ده ما يعتبرش هو نقل ملفات من مكان للتاني زي الطريقه الاولى، وطريقه الحذف دي بنعملها باكتر من طريقه. كل اللي علينا هنحدد الفولدر اللي عايزين نحذفه وهنضغط في الكيبورد على شيفت وديليت. الفولدر او الفايل في الحالة دي مش بيتنقل لسلة المهملات ولا حاجة، بيختفي تماما من على الجهاز. وطريقة الحذف الشبه نهائي نقدر نطبقها عن الملفات اللي موجودة داخل سلة المهملات نفسها، وده عن طريق نحدد اي ملف عايزين نحذفه ونضغط كليك يمين ونعمل حذف من جوه سلة المهملات نفسها، او اننا نفضي سلة المهملات كلها ونعمل امتي ريسايكل بان. في الحذف البسيط اللي احنا قلناه الملفات بتنتقل لسلة المهملات، لكن يا ترى المرة دي الملفات نفسها بتروح فين؟ عشان نجاوب على السؤال ده لازم نعرف آلية عمل الهارد ديسك نفسه. الهارد ديسك بيكون متقسم من جوه لقطاعات معينة او اجزاء معينة معروفة باسم السيكتور. السيكتورز دي ما هي الا غرف صغيرة بيتخزن فيها الداتا، وبما ان لغة الكمبيوتر الاساسية هي الصفر والواحد فالقطاعات او السيكتور بتتولى مهمة حفظ البيانات، الصور والفيديوهات والصوت وغيرها من البيانات على هيئة اصفار ووحايد. يعني لما نيجي نخزن صورة على الهارد مثلا هي ما بتتخزنش جواه على هيئة صورة ولا حاجة، هي بتتسجل في السيكتور دي على هيئة كود 01010001، حاجة مشابهة للأكواد اللي ظاهرة قدامكم دي. وبعد كده نظام التشغيل اللي هو ويندوز مثلا بيقدر يترجم الكود ده فيما بعد ويحوله من أرقام لصورة مرئية أو صوت مسموع. المميز بقى في الموضوع ده كله إن إحنا لما بنيجي نحذف بالطريقة الشبه النهائية اللي اتكلمنا عنها من شوية، البيانات دي بيتم تحرير حجمها من الهارد لكنها بتفضل متسجلة داخل السيكتور بالكود بتاعها اللي هو أصفار ووحايد، وبناء عليه ممكن أي شخص يقدر يستعيد الكود ده من على الهارد عادي ويحطه على برامج معينة بتترجم الكود بتاع الداتا، وكده الاكواد دي هتتحول من اكواد مكتوبة لداتا مرئية او داتا مسموعة. يعني الداتا اللي انت مقتنع ان هي اتمسحت بالكامل في الحقيقة هي ما اتمسحتش ولا حاجة، كل الموضوع ان هي بس حجمها هو اللي اتمسح، الكود بتاعها مازال موجود. كل الموضوع ان الاكواد الخاصة بالداتا المحذوفة من على الهارد ديسك واللي لسه موجود داخل السيكتور على الهارد بيتم تصنيف المنطقة اللي هو بيشغلها من مساحة الهارد انها قابلة للتخزين مرة تانية. يعني بالبلدي كده ان هي ينفع يتحط فيها بيانات تاني جديدة. ايه معنى الكلام ده؟ بالعربي كده تعالى نتخيل ان احنا معانا هارد ديسك متقسم ل5 اجزاء بس. مثلا حطينا صورة في الهارد ده في الجزء رقم 5 وبعد كده مسحنا الصورة لاننا مش محتاجينها. اللي هيحصل ان الجزء رقم 5 هيفضل محتفظ بالكود الخاص بالصورة، ولكن الهارد في قرايته بينه وبين نفسه كده بيصنف الجزء رقم 5 ان هو قابل للكتابة او قابل للتخزين مرة تانية. ولو الاجزاء رقم 1 و2
و3 و4 اتملوا ما بقاش في مكان تاني، بيبدأ يخزن تاني في الجزء رقم 5، ووقتها بيتم حذف الكود القديم اللي كان موجود عليه. وبالظبط هو ده اللي بيحصل داخل الهارد ديسك. يعني باختصار كده اي صورة مثلا بتمسحها من على الهارد مش بتتمسح بشكل نهائي، ولكنها بتكون موجودة في شكل كود متخزنة داخل السيكتور، والسيكتور دي بتفضل محتفظة بالكود بتاع الصورة مثلا طالما الهارد فاضي. ولكن لو الهارد اتملأ وان هو بقى محتاج السيكتور دي، بيتم حذف الكود وكتابة بيانات الجديدة. وهنا طبعا بيتبدل الكود القديم بالكود الجديد بتاع البيانات الجديدة. ولو انت فهمت الفكرة كده هتبقى خدت بالك ان طريقة حذف البيانات بشكل نهائي بكل بساطة ان احنا نكتب على الهارد اكتر من مرة. يعني مثلا لو عندنا هارد ديسك وعايزين نديه لحد، لكن الهارد ده كان عليه صور عائلية مثلا وقلقان ان حد يستعيد الصور دي مرة تاني، كل اللي عليك ان انت هتملى الهارد ده لحد اخره، فلنفترض مثلا بافلام، وبعدين تفرمطه وتعيد العملية دي اكتر من مرة، تفضل تضيف في داتا جديدة وتمسحها. اللي هيحصل دلوقتي ان الكود الخاص بالصور العائلية مثلا بمجرد اضافة بيانات جديدة هيبدأ الكود يتمسح، وده بسبب ان انت مليت الهارد على اخره. فده اكبر الهارد ان هو يروح للسيكتور اللي كان متخزن فيه اكواد الصور العائلية، وضاف مكانها اكواد الافلام مثلا، وبكده يبقى لا يمكن استعادة الصور العائلية اللي كانت موجودة على الهارد اصلا. اما بقى الطريقه الاسهل واللي بتختصر وقت شويه هي برامج اتلاف البيانات او الداتا شريدر. الفكره الرئيسيه للبرامج دي انها بتدخل على كل الاكواد اللي موجوده داخل الهارد وتبدا تصفرهم، يعني تخلي جميع الاكواد اصفار مثلا، وبالتالي بتبقى المهمه مستحيله ان حد يقدر يسترجع البيانات مره تاني، وبكل بساطه كده الداتا ما بقاش ليها وجود. وطبعا كل الكلام ده عام على جميع انواع الذواكر، ان كانت هارد ديسك، ان كان موبايل، ان كان فلاشه، الكلام ده عام على اي مساحه. وفي النهايه بقى لو انت شخصيا عايز تستعيد اي ملف اتحذف منك، زي ما قلنا في برامج مخصصه لاستعاده البيانات، ولكن التعامل مع البرامج دي لازم يكون بحذر شديد جدا، لان بكل بساطه ممكن تكون البرامج دي هي السبب في تدمير الداتا الخاصه بيك اللي انت عايز ترجعها. اول شيء واسهل طريقه ان انت ترجع اي داتا اتحذفت من عندك، اول شيء تعمله ان انت تطفي الكمبيوتر وتستخرج الهارد ديسك بره الكمبيوتر وتركب الهارد على كمبيوتر تاني خالص، والجهاز التاني اللي انت هتوصل عليه الهارد هو اللي انت تثبت عليه البرامج اللي مسؤولة عن استعادة الملفات. وبعديها طبعا هتتبع الخطوات المطلوبة لاسترجاع الداتا بتاعتك بشكل طبيعي. لكن يا ترى ليه قلت لكم لازم نشيل الهارد ونركبه في جهاز تاني؟ الإجابة ببساطة لأنك لو ثبتت البرنامج بتاع استعادة الملفات على الهارد الخاص بيك نفسه، عملية تثبيت البرامج دي هتاخد مساحة من الهارد، وممكن ببساطة جدا ان تثبيت البرامج دي تكون على الأكواد الخاصة بالملفات اللي انت عايز ترجعها، وخصوصا لو كان الهارد بتاعك مليان. عشان كده افضل طريقة ان انت تسترجع بيها البيانات انك تركب الهارد بتاعك على جهاز مختلف. وبكده جاوبنا النهاردة على سؤال الملفات المحذوفة بتروح فين. لو انت جديد معانا في القناة يا ريت تدعمني باشتراك ولايك في الفيديو. بس كده، سلام.